السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتنا مرحبا بكم مباشرة من محل أثاث الثقة، محل أثاث الثقة المتواجد بجوار مخبر تحليل الدم حي كركوبة القليعة ولاية تيبازا. اليوم جبنا لكم هذه الغرفة الغنية عن التعريف، غرفة الثقة. غرفة الثقة سميناها الثقة نسبة إلى مصنع أثاث الثقة. هذه الغرفة راهي مصنوعة في المصنع تاعنا، يعني مصنع الخاص بمحل أثاث الثقة. كما راكم تشوفوا هذه الغرفة راهي مصنوعة كامل en bois rouge، كامل en bois rouge، يعني بالخشب الأحمر. شوفوا خوتنا، شوفوا ال design تاع هذه الغرفة. هذه الغرفة راهي مصنوعة بشكل عصري، يعني الشكل القديم ممزوج بالشكل العصري. خرجنا لكم غرفة الثقة، غرفة الثقة اللي مصنوعة كما قلت لكم كامل بالخشب الأحمر. شوفوا ال montant تاعها شحال عريض خوتنا، شوفوا ال montant تاع ال côté شحال عريض، حاجة ما شاء الله. اللون الأبيض تاعها ما تخافوش عليه يصفر لكم، حاجة بال garantie. شوفوا هنا خوتنا عندكم هاد الزوج عرسات في ال côté droite وال côté gauche اللي زادوا فيها النص خوتنا، حاجة ما شاء الله، الله يبارك خوتنا. كذلك هذه الغرفة راهي مرفوعة على الأرض خوتنا، الغرفة هذه راهي مرفوعة على الأرض، تساعد هذوك النساء اللي حبوا يسيقوا تحت la garde-robe تاعنا. خوتنا نروح نشوفوا الشكل الداخلي تاع الغرفة تاعنا، هاي على بركة الله. كما راكم تشوفوا خوتنا الغرفة راهي نقية من الداخل ومن برا، يعني مصبوغة من الداخل ومن برا. في ال côté gauche عندك 4 étagères plus le bas 5 étagères. ال côté gauche راهو كيما ال côté droite خوتنا كيما راكم تشوفوا الان، حاجة ما شاء الله وحاجه نقية خوتنا، حاجة الله يبارك. الراية toujours glissante خوتنا، شوفوا الراية تاع la chambre تاعنا toujours glissante، حاجة ما شاء الله. هاوليك ال côté milieu خوتنا عندكم étagère وعندكم espace pour la tringle تاعكم. وكالعادة خوتنا الغرفة راهي نقية من الداخل ومن برا، حاجة ما شاء الله. الان ننتقلوا le lit تاع الغرفة تاعنا. le lit تاع الغرفة تاعنا كيما راكم تشوفوا فيه خوتنا راهو مخدوم كامل en bois rouge plus le capitonné en étage. ال capitonnage تاع le lit تاعنا راهو en étage. Le lit راهو فيه 1m90 على 1m60، يعني standard ما شاء الله. خوتنا ال capitonnage تاع le lit راهو متوفر بعده الوان، تسمى اللي حاب يغير اللون تاع le capitonnage يقول لنا برك ورانا نبدلوا له اللون خوتنا. نروحوا الان ننتقلوا la table de nuit تاع الغرفة تاعنا خوتي. شوفوا la table de nuit تاع الغرفة تاعنا رايه télescopique، حاجة ما شاء الله، يعني ouverture facile. عندكم قاعدة بال faux marbre، حاجة ما شاء الله. وزيد على هذا la table de nuit تاعك راهي مرفوده على الارض، راهي مرفوده على الارض ب les pieds gazelle كيما راكم تشوفوا، حاجة ما شاء الله. نروحوا ننتقلوا la coiffeuse تاعنا. هاي ليك la coiffeuse تاعنا خوتنا راهي جاية style bureau، راهي جاية style bureau خوتنا، حاجة ما شاء الله. Toujours القاعدة بال faux marbre. عندك quatre tiroirs، واحد زوج ثلاثة أربعة. الراية toujours télescopique، الراية toujours télescopique. وريها لهم خويا إسلام، خويا ياسين عفوا. الراية télescopique خوتنا. وعندنا هاد les deux tiroirs خوتنا في ال côté droite وال côté gauche، القاعدة زجاجية. فيما يخص المرآة خوتنا، شوفوا المرآة تاع la coiffeuse تاعنا راهي مخدومة بطريقة جميلة جدا. وهاد الزوج عرسات راهم يتبعوا الزوج عرسات تاع la garde-robe تاعنا اللي في ال côté droite وفي ال côté gauche. هذه هي la chambre الثقة، هذه هي la chambre الثقة خاوتنا. السعر تاع هذه الغرفة راهو 16 مليون 800، 16 مليون و800 بالنقل والتركيب ل 48 ولاية. تسمى النقل والتركيب تاع محل اثاث الثقة راهو يشمل كل القطر الوطني. اللي حاب يحجز ولا يستفسر يتصل بنا على الارقام اللي ظاهره في الاطار الاحمر. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم، ليلة سعيدة، سلام.